باختصر المقدمة بقول الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين ولعدوهم قاهرين لا يضرهم من خالفهم حتى يأتيهم أمر الله وهم كذلك. قالوا يا رسول الله أين هم؟ قال: ببيت المقدس وأكناف بيت المقدس. حي الشيخ جراح هو حي فلسطيني موجود خارج الأسوار القديمة لمدينة القدس بالجهة الشرقية وقريب من باب العمود، وهو أهم باب للمسجد الأقصى. أخذ الحي هذا الاسم نسبة لحسام الدين الجراح، وهو طبيب للقائد صلاح الدين الأيوبي. والحي وقع تحت احتلال الكيان الغاصب الصهيوني بعد عام النكسة ب 1967. وبلشت قصة الحي جراح قبل 65 سنة لما تهجر 28 عائلة فلسطينية من أراضيهم بحرب النكبة ب 1948، ولجأوا لمنطقة الشيخ جراح ب 1956، واللي كانت بوقتها تحت الحكم الأردني بعد اتفاقية بين الأردن ووكالة الغوث وتشغيل اللاجئين الفلسطينيين الأونروا، اللي بتنص على تبرع الأردن بأراضي المنطقة وتكفل وكالة الغوث ببناء البيوت لهاي العائلات، واللي كان منهم عائلة الكرد والصباغ وغادي وحنون وغيرهم. وتم اتفاق بين الأردن والعائلات باستئجارهم هاي البيوت لمدة 3 سنوات، وبعدها بتنتقل ملكية هاي البيوت للعائلات الفلسطينية، يعني المفروض ب 1959. وهذا الاشي ما صار. ليش؟ ما بعرف. وبعد ما صارت أراضي الضفة الغربية تحت الاحتلال بحرب النكسة بنفس السنة وبتاريخ 9/11/1967، قامت قوات الاحتلال بتهجير عائلة الشنطي من بيوتهم بالشيخ جراح. وبعدها بكم سنة ب 1972 بتدعي لجنة طائفة السفرديم ولجنة كنيسة إسرائيل بأوراق مزورة بأنهم بيملكوا أراضي الحي من 1885. يعني معقول الكيان الصهيوني يكون عنده أوراق بملكية الأراضي ويسكت 87 سنة؟ وبهاي السنة ب 1972 رفعت اللجان دعوة على 4 عائلات بالشيخ جراح بأنهم بسكنوا في أراضي مش ملكهم. وبعدها ب10 سنين ب 1982 بترفع دعوة على 24 عائلة ثانية، واللي بيثبت أنه هاي الأوراق مزورة الدعوة القضائية اللي رفعها سليمان درويش حجازي ب 1997 بأوراق من الدولة العثمانية، يعني قبل 1885، واللي بتأكد أنه أراضي الشيخ جراح تابعة لعائلته. بس القضاء الصهيوني الغاصب رفض الدعوة بال 2005 بحجة أنه هاي الأوراق ما بتثبت ملكيته للأراضي. وقبلها بسنتين بال 2003 بعت اللجان الصهيونية حقوق الأراضي لشركة نحلات شمعون الاستيطانية لبناء 200 مستعمرة سكنية بحي الشيخ جراح. وبشهر نوفمبر من 2008 تهجرت كامل الكرد من بيتها، وبعديها بسنة مباشرة بشهر آب من 2009 تهجرت عائلة الغادي وحنون، وتم الاستيلاء على نصف منزل عائلة الكرد وتسكين مستوطنين صهاينة ببيوتهم، واللي كانوا ما زالوا بياخذوا رواتب من حكومة الانتداب لإيذاء أهالي الحي، واللي بيسكنوا اليوم تقريبا 550 فلسطيني. وبهاي السنة ب 2021 طلع قرار طرد 7 عائلات من حي الشيخ جراح وإعطائهم مدة للرحيل من بيوتهم، فأنقذوا حي الشيخ جراح. ومن بدايات الوضع الحالي بفلسطين لما عملت حركة لاهابا الدينية ليلة 22/4/2021 مسيرة عند مدخل البلدة القديمة بالقدس هتفوا فيها بشتم العرب والفلسطينيين، الوضع اللي استفز الفلسطينيين المعتكفين بالمسجد الأقصى. واندلعت المواجهة بين الطرفين واللي أسفرت بليلة واحدة بس إصابة 105 فلسطيني واعتقال 44 فلسطيني. وبدت هبة باب العمود واللي لساتها لليوم، وقدروا الفلسطينيين وتحديدا بيوم 25/4/2021 باسترجاع ساحة الشهداء بباب العمود وإزالة الحواجز الحديدية بعد منع وتقييد الاحتلال للفلسطينيين من دخول البلدة القديمة. واتبعت أحداث هبة باب العمود ووصل عدد المتظاهرين ل 300 ألف متظاهر من رجال ونساء وحتى أطفال. وحاولت قوات الاحتلال قمع المقدسيين بالرصاص المطاطي وقنابل الصوت والمياه العادمة والاعتداء على موائد الإفطار والاعتقالات. ومن المعتقلين إبراهيم الصوص وبشار شويكي، والمعتقلة مريم عفيفي ومريم عساف. بس الفلسطينيين ما وقفوا، فقم للقدس وحي من فيها إن في القدس أسود تحميها. ومؤازرة للمقدسيين انتشرت مظاهرات بكل أنحاء فلسطين بطوباس ورام الله ونابلس وخليل وغيرهم كثير. وبقطاع غزة أرسل الفلسطينيين بالونات حارقة باتجاه المستوطنات اليهودية عملت أكثر من 40 حريق في غلاف قطاع غزة. وأرسلت قبل يوم من هذا الفيديو صاروخين متوجه لمستوطنة عسقلان. والفلسطينيين بالداخل اللي كثير من الناس بتحكي إنهم تهودوا توجهوا بيوم 8/5/2021 لمدينة القدس ودخلوها بعد ما منع الاحتلال دخولهم، وأجبروهم على فتح الطريق بمساعدة المقدسيين بعد إغلاق
تام للطريق المؤدي للقدس لمدة ساعات. وبنفس اليوم وصل عدد المصلين بالمسجد الأقصى واللي أحيوا ليلة القدر ل 27 رمضان ل 90 ألف مصلي. ووصلت الإصابات باليوم اللي قبله 7/5/2021 ل 205 إصابة فلسطينية، ولسه الفلسطينيين على موقفهم بمواجهة الاحتلال الغاصب، والأسود الفلسطينيين بيزيدوا يوم عن يوم. والكلام هذا قليل كثير بالنسبة للي بيصير اليوم بفلسطين، فيا ريت ندعي لهم بالثبات ونكون معهم ولو بكلمة. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى تكونوا استفدتوا. كان معكم لؤي بحكاية حرب. سلام.